لو علاقتك بربنا بايظه، ازاي تبتدي من دلوقتي انك انت تصلح علاقتك بربنا؟ هقول لك. اول حاجه هنبتدي بيها علشان تصلح علاقتك بربنا وهي الصلاه. مش معنى يعني الصلاه هي اول حاجه، لان اساس علاقتك بربنا هي الصلاه. فعشان تبتدي انك انت تصلح علاقتك بربنا وانك انت تحافظ على علاقتك بربنا، هو انك انت لو ما كنتش بتصلي خالص او ما كنت مش منتظم يعني في الصلاه، هو انك انت تنوي دلوقتي وانت بتسمع الفيديو ده انك انت ترجع من تاني انك انت تصلي وانك انت تنتظم في الصلاه. طيب في تفكير دلوقتي هيجي لك وانت بتتفرج دلوقتي هيخليك تتردد انك انت ترجع تصلي من تاني وانك انت تنتظم في الصلاه، وهو هل ربنا سبحانه وتعالى يعني هيقبلك؟ هل ربنا سبحانه وتعالى هيقبلك بعد كل الصلوات اللي انت ما صليتهاش دي وكمان ما كنتش يعني بتصلي؟ اولا بس التفكير ده من الشيطان. الشيطان هو اللي جاب لك التفكير ده في دماغك وعمال يوسوسه لك بيه. ليه؟ عشان هو مش عاوزك ترجع لربنا، عشان هو مش عاوزك انك انت تقوي علاقتك بربنا وانك انت تصلح علاقتك بربنا. وعشان اثبت لك كمان ان التفكير ده غلط جدا بكل بساطه جدا، ربنا سبحانه وتعالى لو ما كانش عاوز يخليك انك انت ترجع تصلي ما كانش اصلا خلاك تنوي انك انت ترجع تصلي، ما كانش اصلا جاب لك اصلا الفيديو ده بكل بساطه. حتى لو انت عملت حاجات حرام كتيره ومتردد انك انت ترجع تصلي من تاني عشان يعني خايف ان ربنا سبحانه وتعالى مش يقبلك بسبب الحاجات الحرام اللي انت عملتها دي، فانا عاوز اقول لك انك انت اصلا ما ترجع تصلي من تاني، وانك انت لما ترجع تنتظم من الصلاه من تاني ربنا سبحانه وتعالى اولا ربنا سبحانه وتعالى هيغفر لك كل الحاجات الحرام اللي انت عملتها دي وهيسامحك عليها. تاني حاجه ربنا سبحانه وتعالى هيفرح جدا جدا لدرجه انت ما تقدرش ابدا تتخيلها لما ترجع تصلي من تاني ولما ترجع تنتظم من الصلاه. فيلا بسم الله عشان تصلح علاقتك بربنا، يلا ارجع انوي دلوقتي انت بتسمع الفيديو انك انت هترجع تصلي من تاني وانك انت هتنتظم في الصلاه. اما ثاني حاجه لو عملتها حرفيا دي اكتر حاجه تصلح لك علاقتك بربنا، ده كمان تقوي علاقتك بربنا وتقربك من ربنا سبحانه وتعالى جدا جدا جدا، وهي القران. طبعا بص انا مش هقول لك بقى انك انت اقرا قران كل يوم واقرا صفحه، لا، بس حاول على قد ما تقدر انك انت في الاول تدخل القران ده في يومك. يعني مثلا وانت كده جيت كده في يومك انك انت تقرا 5 آيات، حلو جدا حلو جدا انك انت تبتدي كده في الاول تقرا القران حتى لو بجزء بسيط جدا. على فكره ربنا سبحانه وتعالى عنده انك انت لو قرات 5 آيات في يومك وانتظمت عليهم احسن بكتير قوي انك انت تقول هقرا صفحه واقرا صفحتين وتيجي تعمل كده مره واحده وما تجيش تعمل كده تاني. فحلو قوي مثلا انك انت تبتدي كده في الاول تقرا القران في يومك حتى لو بجزء بسيط جدا جدا. اللي انت ممكن تكون ما تعرفهاش ان اكتر حاجة هتفيدك بعد موتك هي القرآن الكريم. ليه؟ لان اصلا القرآن الكريم اول حاجة انت لما تيجي تدخل قبرك اللي هينور لك قبرك وهيخلي قبرك كبير جدا جدا اكنه جنينة من الجنة هو القرآن الكريم. دي اول حاجة. تاني حاجة قرايتك للقرآن الكريم مش هتسيبك أبدا، لا ده أنت لما تيجي تقف قدام ربنا سبحانه وتعالى وربنا سبحانه وتعالى يجي يحاسبك يجي إيه؟ قرايتك للقرآن الكريم اللي أنت كنت بتقرأه، فتيجي قرايتك للقرآن الكريم تكون شفيع عليك عند ربنا سبحانه وتعالى. فالقرآن الكريم يقول يا رب ده كان بيقرأني، فالقرآن الكريم يكون سبب إنك أنت تدخل الجنة. فوالله العظيم والله العظيم كمان مرة مفيش حاجة هتنفعك بعد موتك غير القرآن الكريم والصلاة. أما ثالث حاجة وهي الذنب. أيوة زي ما سمعت كده أكتر حاجة تصلح لك علاقتك بربنا وتحافظ لك على علاقتك بربنا وهي إنك أنت لما تعمل ذنب أو تقع في أي حاجة حرام ارجع لربنا سبحانه وتعالى على طول وتوب لربنا سبحانه وتعالى على طول. ما تفكرش، شوف ما تفكرش ابدا بعد اي ذنب تعمله، على طول لو وقعت في اي ذنب وقعت في اي حاجه حرام ما تفكرش، على طول ارجع لربنا سبحانه وتعالى واستغفر ربنا سبحانه وتعالى وتوب لربنا. دي اكتر حاجه بجد تحافظ لك على علاقتك بربنا، لان الشيطان بيستغل جدا جدا لما انت تقع في اي حاجه حرام. فلما تيجي تقع انت بقى في اي حاجه حرام الشيطان يستلمك بقى يقعد يقول لك ده ربنا مش هيسامحك، ده ربنا سبحانه وتعالى مش هيغفر لك ذنبك، ربنا اصلا مش هيقبلك فما تجيش تصلي. هو بيقعد يعمل كده علشان ما ترجعش لربنا وما تتوبش لربنا. ليه؟ لان هو عارف انك انت لو استغفرت ربنا وتوبت لربنا ورجعت ربنا سبحانه وتعالى بعد الذنب اللي انت عملته ده او بعد الحاجه الحرام اللي انت عملتها ده ربنا سبحانه وتعالى هيسامحك وهيتوب عليك وهيغفر لك ذنبك اللي انت عملته ده. فخدها بجد قاعده كده، لما تقع في اي ذنب عشان تحافظ على علاقتك بربنا بعد اي ذنب توب لربنا سبحانه وتعالى واستغفر ربنا سبحانه وتعالى. واخر حاجه زي ما انت عارف طبعا انا عموره اللايف كوتش بتاعك.